عليكم شباب. ان شاء الله نكمل مع بعض المحاضرة التاسعة في التيومر ماركرز. وطبعا كلنا عارفين ان ما شاء الله في قرار نزل دلوقتي ان بتأجيل الامتحانات لما بعد اجازة نصف العام، فمعناها ان احنا بقى المفروض نرجع نشرح تاني الاجزاء اللي ناقصة. بس خلونا نشوف الاول هترسى على ايه. فانا هكمل لكم التيومر ماركرز. احنا كنا وقفنا على الصفات واخدنا كده كريتيريا معينة لازم تكون في التيومر ماركر. ندخل بقى نشوف نعمل لهم بقى كلاسيفيكيشن كده ونشوف التقسيمة بتاعتهم، نشوف بيتقاسوا ازاي، نطبق عليهم الميثودز اللي احنا خدناها اذا كانت من اليزا مينو هيستو ولا فيش اساي، ونكمل مع بعض ان شاء الله. التيومر ماركرز دي ممكن تقسمها على حسب انها cancer specific markers يعني خاصة بالكانسر، تمام؟ يعني cancer specific markers related to the presence once ان هو موجود ده معناه ان في كانسر، تمام؟ ولكن للأسف هيحدد لك انهي نوع من انواع الكانسر، دي هتبقى صعبة جدا، لان ساعات وليكن اوفاريان بيفرز مثلا السي ام 25، تمام، او بيفرز 19/9، تلاقي انذر كانسر بيفرز برضو بنفس الماركرز دي، فما بتقدرش تقول مين فيهم المصدر جاي منين من الكانسر. في منهم بيكون تيشو سبيسيفيك ماركرز، يعني ايه؟ يعني بتفرز بس من البروستات، بتفرز بس البروتينات دهيا من الليفر، تمام؟ فبيبقى صعب برضك ان ممكن يكون وليكن البروستات مثلا حجمها كبير، فعشان كده البروستات سبيسيفيك انتيجين كبير، ولكن ده مش معناه ان في كانسر، تمام؟ اي دامج موجود في خلايا اللي هي الليفر، تمام؟ ومثلا بيستعملوا الالفا فيتوبروتين نتيجة لايه؟ احتمال ان يكون في كانسر فين؟ في الليفر، ولكن من اسمه، هو اسمه ايه؟ فيتو بروتين، فيتو يعني اللي هو الايه؟ الجنين. فخلينا نشوف يعني ازاي هيستعملوا دولا في تحديد انواع الكانسر. هل هينفع هو لوحده، ولا لازم يكون زي ما قلنا مالتيبل ماركرز، ولا لازم يكون في انذر بايوبسي، ولازم يكون في اناليسيس تانية خالص؟ دي على حسب اذا كانت هي كانسر سبيسيفيك ولا تيشو سبيسيفيك. اذا كانت بروستات يبقى بروستات سبيسيفيك، لو كانت ليفر يبقى ايه؟ الفا فيتوبروتين. في بقى تقسيمه تانية برودلي بقى، يعني برود شويه، لجروبز. الجروبز دي يعني يقول لك لا اما هي هرمونات، لا اما انزيمات، لا اما مثلا تكون خاصه بالجنين. ايه هي التقسيمه دي؟ مثال ان يكون بس هي موجوده اثناء تكوين الجنين during fetal life، ولكن المفروض بعد الولاده مستواها يقل اذا كان في جسم الام او في مثلا في جسم الايه؟ الجنين ذات نفسه، تمام؟ وبتبقى موجوده in a very low concentration in healthy adults. مين فيهم اللي احنا من اساميهم؟ قلنا الفا فيتو بروتين، وهنعرف بعد كده نبقى واخد بالي بقى ان ده اهو تيشو سبيسيفيك ماركر، وفي نفس الوقت خاص بمين؟ بالأونكو فيتال بروتينز. طب الكارسينو امبريونيك انتيجين عارفين ان التقسيمه بتاعته بتقول ان هو كانسر سبيسيفيك، وفي نفس الوقت يدخل في التقسيمه الثانيه اللي هي مين؟ اونكو فيتال بروتينز. نتعرف على اول واحد اللي هو مين؟ الالفا فيتو بروتين. انا معايا الليفر، تمام؟ لو موجود فيه كانسر خلاص ده معناه ان يكون ايه؟ هيفرز مين؟ هيفرز الالفا فيتو بروتين. فهو it is used for hepatocellular carcinoma and non-seminomatous testicular tumors. ما هيش في مين؟ في السيمن، ولكن في التستس ذات نفسها فيها ايه؟ بيكون فيها الكانسر. طب طبيعته ايه؟ هل هو هرمونال ولا ليبيد ولا هو عبارة عن ايه؟ احنا قلنا most of tumor markers are proteins. هو طبيعته ايه بقى؟ جلايكوبروتين. يعني ايه جلايكوبروتين؟ كلمة بروتين معروفة انها بروتين وامينو اسيد. طب جلايكو دي معناها انها شجر، معناها ان البروتين عليه هنا اهو في البوست ترانسليشن موديفيكيشن مضاف عليه جزء كربوهيدرات.
فالكربوهيدرات بيتقال عليها جلايكول. بتصنع منين؟ قال لك synthesized by hepatocytes، تمام، and endodermally derived gastrointestinal tissues، ولكن من مين؟ من الهيباتوسايتس. طب انا بستعمله ازاي في التستنج؟ قال لك the upper limit اللي هو الحد الاعلى منه of normal for a health، لازم يكون health ونون pregnant، ما تكونش حامل، لان احنا بنقول هو انكوفيتال بروتين. يعني ما يجيش واحده حامل والاقي عندها الالفا فيتو بروتين عالي واقوم قايله لها ايه ده انت عندك تيومر لا قدر الله، عندك ليفر كانسر، تمام. فلو لو الشخص اللي جاي ده او الليفل بتاعه في حاله الشخص الصحي الهيلثي او النون بريجننت، تكون ما هياش لازم تكون نون بريجننت، خلاص، لازم تكون اقل من 25 نانو جرام بير ام ال. قال لك بقى ان المستويات الاعلى من الالفا فيتو بروتين ممكن الاقيها مش بس في الكانسر، ده ممكن الاقيها في هيباتيتس، التهابات الكبد نتيجه مثلا لفيروسات، انفلاماتوري باول ديزيز اللي هي امراض القولون، والسيروزس لو في شخص عنده ليفر سيروزس. هل ده يقدر يقول ان هو رول اوت ان هو ليفر كانسر؟ لا، ده متداخل معاه في امراض تانية كمان. it is used الالفا فيتو بروتين ده ليه بيقول لك لما انت تقيسه على انه تيومر ماركر لازم تكون نون بريجننت؟ قال لك لانه اصلا الحامل الواحده البريجننت ممكن في حاجه اسمها كواد سكرين، أربعة ماركرز، كواد سكرين من كوادرانت يعني 4، بيقيس measurement of 4 parameters عند الأسبوع الكام؟ ال 18، الأسبوع ال 18 في السكند ترايمستر للبريجنانس. بيقيسوا ايه؟ بيقيسوا الالفا فيتو بروتين والهيومن جونادوتروبيك اللي هو الاتش جي سي والاستريول والانهبين اي، تمام. فما ينفعش في واحده حامل ان انا اروح اقيسه، تمام. يعني ممكن يكون انا I don't know if this يعني ده بيتعمل بره، انا ما اعرفش اذا كان هنا في مصر بيتعمل الاربعه بارامترز دول للواحده الحامل ولا لا. ممكن استعمله الالفا فيتو بروتين اطبق عليه قاعده البروجنوزس. احنا كنا بنقول بروجنوزس ليه؟ هيقول لي اذا كان الشخص ده البروجرس بتاع التيومر عامل ازاي والسرفايفل ريت بتاعه قد ايه. قال لك الالفا فيتو بروتين كونسنتريشن ريفلكس تيومر سايز. يعني ايه؟ معناها ان كل ما التيومر يزيد عالي الالفا فيتو بروتين تأثيره عالي. بيقول لك with levels higher than 400 nanogram being associated with larger tumor. As a result, it has been shown that alpha fetoprotein correlates with stage and prognosis. Stage يعني المراحل بتاعة التيومر، هل هو المرحلة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا إيه بالظبط، بحيث إن هم يقدروا يقرروا إيه العلاج. طب هل ينفع استعمل الالفا فيتو بروتين في المونيتورنج؟ يعني مونيتورنج يعني انا بديله علاج وقررت له العلاج البروتوكول العلاج وعايزه اشوف بقى هل في ريسبونس ولا ما فيش. قال لك الالفا فيتو بروتين has been shown to decline، يعني بيقل اهو after resection or ablation using a needle to place alcohol directly into the tumor to kill it. ablation ده معناها ان هو بيجيب حقنه، الحقنه دي ما بيروحش يعملها في الدم، لا ده بيروح عند التشو ويحط فيها الكحول بحيث ان هي تبقى دايركت للمين؟ للكانسر سيلز عشان تقتلها في الليفر، تمام. فوجدوا ان بعد التريتمنت اللي احنا كنا بنقول بقى اللي هو السيرجري، فاكرين لما كنا بنقول نقيسه في السيرجري ولا بعد السيرجري وقد ايه، والتريتمنت ولا افتر تريتمنت ولا امتى؟ قال لك بعد اسبوعين او 3 اسابيع، تمام. فمعناها ان ما دام هو بيعمل ديكلاين يبقى معناها ان انا ممكن استعمله بقى في المونيتورنج او ان انا اعمل ديتكشن للريكارنت ايه تيومر. In patients whose الالفا فيتوبروتين levels do normalize بيحصل له normalize بيرجع للنورمال. Subsequent rise in alpha fetoprotein has been found to be the best indicator لمين؟ للrecurrent disease. يبقى الالفا فيتوبروتين بيميز بيه ان انا اقدر اعمل له مونيتورنج، اقدر اعمل له بروجنوزس، تمام، وممكن اعمل له تيستنج، ماشي. ليه بقى؟ طبعا لان قلنا ايه بيحصل له ديكلاين بعد الريسكشن او الكيموثيرابي، فمعناه ان انا ممكن اشوف الايه البروجرس بتاع التريتمنت. طيب هل ينفع ان انا
استعمله كسكريننج اسي. سكريننج، فاكرين لما كنا بنقول السكريننج مواصفاتها ايه؟ قلنا بيكون عندي كم شخص كده، وواحد منهم باللي هي العدسه المكبره دي، تشوف اذا كان هيحصل له هيقدر يعملوا ديتكشن ولا لا. تمام. وجدوا ان بقى ان الالفا فيتوبروتين هاز ان استيميتد سنسيتيفيتي من 25 ل 75%، والسبيسيفيستي بتاعته من 76 ل 94%. فهو لوحده ما ينفعش. ليه؟ لان السنسيتيفيتي بتاعته قليله، ما هياش 100% او 90% 90% او 100% مثلا. فقال لك الالفا فيتوبروتين مع وجود اذر بارامترز زي الالترا ساوند طبعا بتساعد مين؟ الافشنسي بتاعت الايه؟ السكريننج. تمام. وفي الولايات المتحده بقى لهم ان الدراسات بتقول السيرفيلانس، يعني مراقبه البيشنتس ويز اتش سي في، الناس اللي عندها اتش سي في، تمام، وحصل عندهم سيروزس، لو دهم تبعتهم بالالترا ساوند ودايما اقيس لهم الالفا فيتوبروتين، تمام، هقدر اعمل ايه؟ تظبيط للايه؟ بيقول لك ادجستمنت لمين؟ لللايف كواليتي، الكواليتي بتاعت اللايف بتاعته. هقدر اتابع هل البيشنت ده هيستجيب للعلاج مش هيستجيب and so on. طيب نقدر نعمل له ديتكشن ازاي؟ من الصوره اللي انت شايفها دي، يعني الكيرف ده بتحصل عليه امتى؟ لما تكون بتعمل كوانتيتيف، يعني إلايزا اساسيه عادي، هيقدر يحدد لي، تمام، تركيز اكزاكتلي، التركيز بتاع الالفا فيتوبروتين كام. او ان انا اعمل حاجه اسمها رابيد تيست، مش شرط ان انا اعمل إلايزا، ده رابيد تيست ستريب، عامل زي الواحد بتاع اختبار الحمل، يجي يحط سبوت هنا من الدم، تمام، ويشوف الكنترول ويشوف التيست. تمام. طبعا لو لقيته مفيش اي حاجه بعد التايم اوف انكيبيشن، مفيش اي باندز، ده معناه انفاليد ستريب، الستريب ده يترمى. عندي اداني في الكنترول بوزيتيف بتاع باند اهيا، والتيست ما ادانيش، يبقى معناها ان هو ما عندوش التيومر ماركر ده، ما عندوش الفا فيتوبروتين. لو اداني الاثنين بوزيتيف، ده معناها عندي مين؟ الالفا فيتوبروتين. فانا دلوقتي عايز اعرف بقى مستواه قد ايه عشان اقدر اعمل كورليشن للستيج. تركيزه كام؟ ده انا بنقول الابر ليميت 25 نانو جرام. عايز اعرف بقى اكزاكت تركيزه كام، هل وصل لل 400 زي ما كان في من الشرايح قلنا وصل ل 400. 400 دي معناها ان التيومر كبير، حجمه كبير. تمام. انا بقى عايز اعرف تركيز، فانا عشان اعرف التركيز زي ما عملنا في المعمل، خلاص، بتجيب سيريال دايلوشن من الستاندرد، تمام، وتعمل العينه بتاعتك وتعمل كيرف، وتقوم قايس منزل من هنا على الكيرف عندك الاو دي وعندك الايه؟ التركيز، وتعرف اكزاكتلي التركيز بتاعه كام. ده بنسميها كوانتيتيف. اما الرابيد تيست اسمها كواليتيتيف. تمام. في نفس الوقت انا ممكن اخد بايوبسي من البيشنتس من الليفر، تمام، واعمل له برضو اللي هو الاميونو هيستوكيمستري علشان اشوف هل موجود فعلا التيومر ماركر ولا لا. تمام يا شباب. نشرح بقى تاني واحد، الكارسينو امبريونيك انتيجين اللي هو انكوفيتال انكوفيتال بروتين. نبص بقى هو خاص بايه. تمام. الاختصار بتاعه اللي هو CEA، بيستعمل في الناس او البيشنتس اللي عندها احتمال كولون او ريكتم او بريست لونج بنكرياس ليفر ستومك ثيرويد بروستات بلادر اند اوفري. يعني انت متخيل كمية الانواع المختلفة. عشان كده كنا بنقول ان الكانسر سبيسيفيك ماركرز مش هيلبفول قوي، عشان مش هتقدر تقول لي هو جاي اصله من الكولون ولا الريكتم ولا البريست ولا ايه بالظبط. لازم يتاخد بايوبسي، تمام، او يتعمل انذر انذر ماركر معاه عشان نقدر نقول هو جاي منين بالظبط. طبيعته عباره عن ايه؟ هل هو DNA ولا بروتين ولا ايه بالظبط؟ هو عباره عن بروتين برضك. هو عباره عن جلايكو بروتين، يعني تاني هو جلايكو يعني بروتين، وفيه كميه شوجرز كتيره، بس الشوجر والكربوهيدرات اللي فيه بتمثل حوالي 60%. انت متخيل ان اكتر من النص عباره عن شوجر؟ الشوجرز اللي موجوده فيه كتيره قوي، انواعها مختلفه، اللي هي السداسيه المنوز والجلاكتوز والان استايل جلوكوزامين والفكوز والسياليك اسيد اند سو اون. ففي كميه كبيره من الشوجر بتمثل حوالي 60% من
السايز بتاعه. طيب البروتين اللي مليان شوجر ده موجود فين بالظبط؟ هل موجود جوه في مثلا في النيوكليس، موجود في السيتوبلازم، ولا موجود فين؟ قال لك بيبقى موجود على السيل سيرفيس. تمام. بيبقى متصل بالممبرين عن طريق الفوسفاتيدايل انيزاتول. تمام. وده عندي السي اي اي. ولكن مشكله ان السي اي اي وانس بتيجي انزيمات اسمها فوسفولايبيز سي او فوسفولايبيز دي بتكسره من هنا وتعمل له ريليز، فتلاقيه بقى في الدم. يعني هو اصلا المفروض اللوكيشن بتاعته فين؟ اللوكيشن بتاعته موجوده على السيل سيرفيس متصله، ولكن بتيجي انزيمات وتكسره ويحصل له ريليز في الدم، فبيبقى بقى بكميات كبيره في الدم، فبيبقى ايه خاص بالايه بالكانسر. الوظيفه بتاعته عامه يعني هو بيستعمل في الادهيجن. احنا فاكرين لما كنا بنشرح فين؟ بنقول السيل ادهيجن موليكيولز، واللي هو التايت جانكشن اند سو اون. فاكرين اللي هو كنا بنقول الخلايا بتتصل مع بعضها ازاي، وانها بتاثر على الكانسر ميتاستيزيس لو تتذكروا، اللي هي العوامل والفاكتورز اللي بتاثر على الميتاستيزيس. تمام. بتلعب دور في it can bind to bacteria and protect the colony from infection by trapping. بيعمل ايه؟ بيقبض على مين؟ على الباسجين، ويحصل له بعد كده فاجوسيتوزيس جوه وايه ويتكسر. زي ما قلنا بيحصل له سكريشن في البلاد عن طريق الانزيمات اللي هي بتكسره من الممبرين، and is also found in the mucus secretion of the stomach، وموجود في السمول intestine والايه والبيلاري تري. ده زي ما احنا قلنا ان هو involved في السيل ادهيجن، وان هو بيقدر يمنع الايه الابوبتوزيس by the loss of anchorage to the extracellular matrix. تركيزاته ايه هو الليميت بتاعه؟ النورمال سيرم ليفل بيكون اقل من 2.5 نانو جرام بر ام ال، ولكن في حدود يقول لك ايه امتى فعلا اعتبره كانسر. قال لك ان الناس اللي عندها انفلاماتوري باول ديزيز او البنكرياتايتس او سيروزس او كرونيك اوبستراكتيف او بالمونري ديزيز او السموكينج، تمام، ممكن الليفل بتاعه ما يبقاش بس 2.5، لا ده ممكن يوصل ل5. ال5 دي اوصلها لامتى؟ لما يكون واحد شخص نورمال وعنده هو سموكر بيدخن كتير. تمام. يعني النورمال العادي خالص الهيلثي اللي ما بيدخنش، اللي ما عندوش اي التهابات في البنكرياس ولا عنده سيروز ولا عنده حصوات في المراره او البيلا ريدكت بتاعته او اي امراض رئويه، خلاص ده لازم يكون 2.5. لو الناس دي عندها امراض اللي بنسميها بناين او ديزيزز بيكون من 2.5 لحد 5 نانو جرام، لحد الشخص اللي هو مين؟ الشخص اللي ايه بيدخن. زياده بقى عن ال5 نانو جرام ده بنقول عليه ايه بقى؟ ان دلوقتي ممكن يكون تيومر. هل ممكن استعمله في البروجنوزيس؟ هل هو بيزيد مع زياده التيومر ولا لا؟ قال لك ال elevated level reflect the burden and stage of tumor present. يعني لو الستيجز عاليه تلاقي السي اي عالي، لو الحاله اللي هي مثلا السبريد او الميتاستيزيس او كده بيزيد معاه. قال لك the higher the pre-operative serum level the poorer the prognosis. يعني ايه؟ قال لك لو الشخص مثلا الليفل بتاعه عالي جدا جدا قبل ما يعمل السيرجري ويشيل التيومر، للاسف البروجنوزيس بتاعته بتكون قليله، يعني فرصه ان هو يعيش قليله. ال5 year survival، 5 year يعني ايه؟ عايش لمده 5 سنين الحمد لله وزود تيومر والحمد لله كويس وما ماتش بعد التيومر. تمام. بيكون لازم الناس دي لو الليفل اللي كان عالي قبل العمليه قل بعد العمليه، دي حاجه كويسه جدا، وان شاء الله احتمال يعيش لمده 5 سنين او اطول كمان. لكن البيشنتس with elevated pre-operative ماشي have higher recurrence rates than do with those with normal CAA levels. ليه بتكون البروجنوسيس عاليه قليله قصدي؟ يعني بيكون هيموت احتمال الحاله بتاعته هتبقى سيئه، يعني بمعنى اصح ان السي اي بيدل على مين؟ لو هو عالي قبل ما يعمل العمليه ويشيل التيومر، تمام،
في نسبة عالية جدا جدا ان يحصل ايه ريكارنس المين للكانسر. هل السي اي ينفع اعمله مونيتورنج؟ يعني معناها مونيتورنج يعني ايه؟ نتذكر تاني ان مستواه بيزيد قبل العملية وبعد العملية مثلا يقل، او بيكون بياخد تريتمنت وبيقل مع الايه مع التريتمنت. قال لك the most common application of CA is to monitor patients for recurrent disease. يعني لو عاد وحصل recurrence تاني للديزيز الليفل بتاعه ايه هيزيد. is most sensitive for hepatic or retroperitoneal metastasis and relatively insensitive for local or pulmonary or peritoneal involvement. يعني معناها ان هو بيزيد وفيري سنسيتيف قوي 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 لمين؟ لو في حصل في الايه الهيباتيك، حصل عند الليفر حصل فيها ميتاستيزس، راح لها ميتاستيزس من اي مصدر، او البريتونيال كافيتي. Patients with advanced cancer whose CA levels fall during chemotherapy survive significantly longer. وده اللي احنا قلنا عليه. تمام؟ معناه ان هو بيساعدني على مين؟ على البروجنوزس، ويساعدني فين؟ في المونيتورنج. ينفع اطبق عليه القاعدتين دول. هل ينفع ان انا استعمله كسكريننج؟ هل ينفع الناس اللي هي ما عندهاش اي سيمتومز؟ فاكرين اللي هو السكريننج كنا بنقول ايه؟ ناس اسيمبتوماتيك ما عندهمش اصلا اي اعراض، هل ينفع ان انا استعمله؟ ده احنا كنا في اول حاجه بنقول ده بيزيد في الكولون وبيزيد في الركتم وبيزيد في الاوفري وبيزيد، فده معناه ان هو ما ينفعش، قرار كده محكمه بمعنى اصح فيرديكت ماشي، ان هو ما ينفعش في السكريننج. لا انا ممكن استعمله، والاحسن خالص ان انا اعمل له بروجنوزس او مونيتورنج. يعني البيشنت اوريدي جاي متشخص وتمام تمام، اتابع بقى معاه هل بيستجيب للعلاج وما بيستجيبش، هل بعد ما استجاب للعلاج وبقى كويس هل حصل ريكرنس ولا لا. تمام. بنقيسه ازاي؟ قال لك بنستعمله qualitative by strip or dipstick. بتكون sensitivity is 5 نانوجرام بر ام ال، يعني لو هو اقل من الخمسة مش هيقدر له يعملوا ديتكشن. هو بيعتمد على ايه؟ على ساندوتش اميونو اساي، بس طبعا ما بيدينيش تركيز بالظبط. الإلايزا موجود تمام، والفلو سيتومتري موجود. الفلو سيتومتري دي اعتقد ان احنا كنا ذكرناها في السيل سايكل والابوبتوسيس. ده ماشين بيقيس تركيز الايه، بيقيس تركيز الحاجه في السنجل سيل، ولكن ده معناه في الفلو سيتومتري ان هيقيس الاكسبريشن بتاعها على سطح الخلايا. يعني ياخد الخلايا يعملها سنجل سيلز، يعني من التيشو، ياخد التيشو ويطحنه، مش يطحنه بمعنى اصح، يقطع منه الخلايا يخليها سنجل، لكن ما يفجرش الخلايا ذات نفسها، ما تنفجرش، ما تطحنش الخلايا ذات نفسها، ويعمل انتي بوديز اجينست السي اي اللي موجود على السيرفس، لان هو بيبقى موجود على السيرفس برضو. او ان انا استعمل مين؟ الاميونو هيستوكيمستري زي ما وضحنا قبل كده. تمام يا شباب؟ طيب دول اللي احنا كنا بنقول عليهم ايه؟ الاونكوفيتا. تمام. طب ما نشوف بقى اللي هما التيومر اسوشيتد انتيجينز اللي قلنا عليهم التقسيمه اللي كنا قلناهم في الاول، اللي هو تيشو سبيسيفيك او كانسر سبيسيفيك. التيومر اسوشيتد انتيجينز بقى عندنا انواع منهم. كانسر انتيجين بنسميها كانسر انتيجينز اللي هي 125 19 9 15 3 72 4. هناخد منهم ال CA19-9 لا اما يسمى كانسر انتيجين 19 19-9 اور كربوهيدرات انتيجين، يعني الابريفيشن بتاعته تيجي للاثنين كربوهيدرات انتيجين. كربوهيدرات انتيجين ده معناه ان هو بيحتوي على الكربوهيدرات. قال لك first described in مين؟ colorectal cancer cell line. سيل لاين دي بتبقى خلايا كانسر تمام، بس بنستعملها فين؟ في المعمل في التيشو using a monoclonal antibody. كان الانتي بودي بتاعه والرقم بتاعه كان 19-9، علشان كده اتسمت بقى ايه؟ CA19-9. قال لك موجود برضو في مين؟ في التيشو and السيرا يعني السيرم of patients with other gastrointestinal tumors
مين بقى الجاسترو انتستينال تيومرز؟ يعني مش بس في الكانسر سيل لاين، ده موجود في تيومرز. ايه هي التيومرز دي؟ الجاسترو انتستينال، وعندك الايزوفاجيال والجاستريك والبيلاري اند البنكرياتيك كانسر. وله اسم تاني اسمه سيالايل لويس اي. سيالايل لويس اي عبارة عن يعتبر كده زي مجموعة كده مع بعض. المجموعة مع بعض ايه هي السيالايل لويس؟ عبارة عن سياليك اسيد، تمام، مرتبط عندي بالجلاكتوز، والجلاكتوز مرتبط بالان استايل جلوكوزامين، الان استايل جلوكوزامين متصل تاني بجلاكتوز، تمام. وعندي هنا الريد اللي هو مين؟ الفكوز. طب هو موجود فين؟ المفروض موجود على مين؟ على السيرفيس. قال لك it is expressed on the surface of cancer cells. بس طبيعته ايه؟ قال لك عبارة عن جلايكوليبيد. قال لا، انت مش قلت ان الموست تيومر ماركرز عبارة عن بروتينز؟ قال لك اي بروتينز، بس اللي معايا المرة دي، تمام، لان انا بقول موست ما قلتش all of them، ده بقى عبارة عن جلايكوليبيد and as an O-linked glycoprotein. يعني ايه O linked؟ O يعني اكسجين، الاكسجين اللي موجوده فين؟ في السيرين اللي بيتصل بيها مين؟ الكربوهيدرات، تمام. وجلايكوليبيد يعني جزء اهو جلايكو، خلاص، متصل بجزء منين؟ من الليبيد اللي هو الازرق ده، تمام يا شباب. يبقى CA it is expressed on the surface of cancer cells as a glycolipid and as an O-linked glycoprotein. يعني في بروتينات موجودة والسيالايل موجودة عليه، الليبيد موجودة وموجود عليها الايه؟ السيالايل. هل ينفع استعمله في الدياجنوزس؟ قال لك ال CA 19-9 is related to Lewis blood group. هو ايه البلاد جروب دي؟ اللي هي فصيلة الدم، فصيلة الدم A او B او O او AB. قال لك and only patients belonging to the Lewis A اللي هي بتبقى B موجب او A موجب، خلاص، will express the CA 19-9. اما الناس اللي بتكون O فصيلة الدم بتاعتهم O يعني مش عندها اصلا لويس خالص، اللويس A ده مش موجود على السيرفيس بتاعها، لان احنا عارفين ان البلاد جروبز بتعتمد على وجود جزء من الكربوهيدرات على السيرفيس، تمام. فاللي مش موجود عليهم اصلا جزء الكربوهيدرات ده اللي هم الاو فصيله الدم، مش هيبقى اصلا عندهم السي اي 19-9. فهل ينفع استعمله في سكريننج للناس كلها وانا اصلا الناس البوبيوليشن دي بتختلف في فصائل الدم؟ يبقى ما ينفعش استعمله فين؟ في الدياجنوزس. مش هينفع برضو استعمله في الدياجنوزس. ليه؟ لانه للاسف بيفرز برضو نسبته بتزيد في حالة الناس، مش بس ممكن يكون هو A فصيلة الدم A أو B أو AB، ولكن برضو عندهم انفلاميشن، ف نسبته بتكون عالية. في الحالة دي يعني ممكن يديني false positive results. يعني ايه false positive؟ نبص على كلمة positive، هي positive ولكن للأسف هي false، تمام. فما ينفعش ان انا استعمله فين؟ في الدياجنوزس. في حاله السكريننج احنا قلنا اهو برضو مش هينفع سكريننج، لان اصلا في ناس بتبقى فصائل الدم بتاعتهم مختلفه، تمام. قال لك ولكن with increasing level الليفل بتاعه ما بيزيد the diagnosis of pancreatic cancer بتكون ايه؟ لو الشخص ده احتمال فعلا ان يكون عنده بنكرياتيك كانسر بتكون عاليه. المستويات اللي اعلى من 1000 يونت 1000 يونت بير ام ال are almost diagnostic of pancreatic cancer. هل ينفع يستعمل في البروجنوزس والتوقع اذا كان البيشنت ده حالته هتبقى عامله ازاي؟ الليفل has been shown to correlate with the tumor size. ده تمام قوي، ده معناها ان اكيد هتنفعني فين؟ في المونيتورنج، تمام. of patients بشرح لك بيقول of patients who undergo curative resection يعني قطع قطعه التيومر، الليفل بتاع السي اي 19-9 بيحصل له ايه؟ return to normal. في الحاله دي الناس دي بيحصل لها سرفايفل بتاعها بيكون اعلى. المونيتورنج
ما دام احنا قلنا اوريدي ان هو مستواه بيبقى كورليت مع السايز، يبقى اكيد برضو ان هو بيقل. قال لك is used to monitor response to therapy، عشان يساعدني فعلا هل بيحصل في effectiveness للتريتمنت ولا لا. الاذر تايب اوف تيومر انتيجين او كانسر انتيجين ماركرز اللي هو مين CA15-3. قال لك ان انا ممكن استعمله فين؟ ان انا اعمل مونيتورنج للبريست كانسر بيشنتس. الليفل بتاعه elevated blood levels are found in من نسبة من 10 اقل من 10% of patients with early disease and in about 70% of patients with advanced disease. لا يبقى معناها فعلا ان انا ممكن استعمله فين؟ في البروجنوزيس، يعني هو كورليت مع السايز اهو. تمام. بيحصل له دروب بعد التريتمنت، ده معناه ان هينفعني في المونيتورنج. تمام. ولكن ال CA15-3 can be elevated in other cancers، مش بس البريست كانسر، و in some non-cancerous conditions such as benign breast conditions، وحد عنده هيباتيتس. في الحالة دي أنا مش هينفع استعمله فين؟ في السكريننج. يعني كده كconclusion ال CA15-3 is best used in metastatic breast cancer أو follow up of the therapy. ال 72-4 is a newer test being studied in ovarian, pancreatic and stomach cancer. تفاصيل كتير عن 72-4 للأسف مفيش داتا، ولكن هو نيو 1. تمام. ولكن حاليا الناس بدأت تستعمله. أما بقى إذا كان علاقته مع البروجنوزيس، السكريننج، البارامترز دي كلها لسه ما تحددتش للتيومر ماركر ده. ندخل بقى على الكلاسيفيكيشن الثانيه، ان التيومر ماركرز ممكن تكون طبيعتها هرمونات. ونرجع تاني هرمونات وناخد بالنا من التقسيمه الاولانيه اللي احنا كنا قلنا عليه: بيتا هيومن كوريونيك جونادوتروبين اند كالسيتونين. تمام. الاثنين دول طبيعتهم ايه؟ طبيعتهم هرمونات. نتعرف عليهم. الاتش سي جي خاص بمين؟ قال لك خاص بالبيشنت اللي موجود عندها تستيكولار اور اوفاريان كانسر، وخاصة في مين؟ في الجيرم سيل تيومر، الخلايا اللي هي بتبقى الجيرم سيلز، اللي هي الخلايا اللي بنقول عليها ان الاوفاريان دي اللي هي جينيكولوجيكال، يعني اللي هي اللي هتدينا الاوفري، ودي اللي هتدينا السبيرم بمعنى اصح. تمام. الجستيشنال تروفوبلاستيك ديزيزز اللي هي في الجاسترين في الجاستريك. mainly الكوريو كارسينوما اللي هي عبارة عن fast growing cancer، بيكون كانسر بيبقى سريع جدا في النمو، وبيبقى موجود فين؟ في اليوترس. موجود برضو بيزيد لو الناس عندها ميدستينال جيرم سيل تيومر، اللي هي التيومرز اللي هي جايه في الجيرم سيلز زي ما احنا قلنا فين؟ في الاوفري او التستس. تمام. الليفل بتاعه كان بيوز تو هيلب دايجنوز، انا ممكن استعمله عشان نحدد لي الدايجنوز اذا كان الناس دي عندها اوفريان ولا تستيكولار ولا عندها تيومر في الوomb ولا فين بالظبط. وممكن استعمله برضو فين؟ في المونيتورنج المين للتريتمنت والديتكشن اوف بري كارنس. الكالسيتونين بقى احنا كنا قلناه قبل كده لو انتوا فاكرين في اول التيومر ماركرز. تمام. اللي ممكن يستعمل من كويس جدا من اللي احنا ممكن نستعمله في السكريننج. تمام. فخلينا نشوف الكالسيتونين عبارة عن بولي بيبتايد. تمام. طبعا هو بولي بيبتايد بس طبيعته هرمون، يعني هو اصلا بروتين ولكن طبيعته والوظيفه بتاعته هرمون. هرمون معناها ان بيأثر على السيجنالز، يعني بيأثر على الخلايا اللي جنبه، مثلا الخلايا اللي هي الاكستندنت، اللي هو الايه الشغل الاندوكرينولوجي اللي انت بتاخده مع دكتور عبد العزيز. عباره عن 32 امينو اسيدز بيفرز من الخلايا السي اللي موجوده في الثيرويد. الهاف لايف بتاعته only 12 minutes. ده معناه ان انا لما الاقيه بقى بتركيز عالي قوي يبقى معناه فعلا ان هو فيه تيومر.
This produced in response to increased serum calcium level. احنا اصلا ليه الخلايا بتفرز الكالسيتونين ده وعايزاه ليه؟ عشان بتعمل ايه؟ لو في كالسيوم عالي تفرز الكالسيتونين عشان يقلل نسبة الكالسيوم في الدم. الكالسيتونين بيعمل ايه؟ inhibit the release of calcium from the bones. عشان كده بيقلل نسبة مين؟ الكالسيوم. بيساعد جدا useful for the monitoring of disease after treatment، لان المفروض ان مستواه بيقل، لان اصلا اللايف تايم بتاعته ايه؟ 12 دقيقة فقط. بيساعدني في الدياجنوزس لمين بقى؟ الناس اللي عندها ميدلري كارسينوما اوف ذا ثايرويد، عندها كارسينويد تيومر، لانج كانسر، بريست كانسر، كدني اور ليفر كانسر. قال لك يعتبر من الرير تيومر ماركرز that can be used to detect early cancer. ليه؟ لأن الميدلري ثايرويد كارسينوما is often inherited، يعني وراثية. الميجرمنت للبلاد كالسيتونين ليفل كان بي يوزد تو ديتكت كانسر ات ايرلي ستيج، عشان يقدروا يعملوا له فولو اب وفي الناس الفاميلي اللي عندها هيستوري عندهم امراض في الايه سرطانات في الغده. هو بيزيد برضو في الليفل بتاعه ريز النون مالجننت كونديشن زي مين؟ البلمونري ديزيز، البنكرياتايتس، الهايبر باراثايروديزم، الباجتس ديزيز اوف ذا بون، بريجنانسي، برونيشيوس انيميا. ولكن لو الناس اللي الفاميلي عندها هيستوري عندهم دايما سرطانات في الغده اللي هو الثايرويد جلاندز، الديتكشن بتاع الكالسيتونين هتساعدهم جدا في ان هو يعمل ايرلي ديتكشن للتيومر ديفلوبمنت. طيب احنا قلنا هرمونال تيومر ماركر. طيب في عندنا بقى حاجه اسمها هرمونال ريسبتور، احنا شرحناها اصلا، اللي هي الجروث، اللي هي الريسبتور الخاص هيرتبط بالجروث فاكتور. الجروث فاكتور عباره عن هرمون، تمام؟ زي مين؟ الاستروجين اند بروجسترون ريسبتورز، اللي هم بيتقال عليهم ايه؟ بيتقال عليهم HER2، اللي هو الابيديرمال جروث فاكتور والEGFR، دول اسامي تانية للHER2. الاستروجين والبروجسترون ريسبتورز دول زي ما قلت، انا قلتهم قبل كده في الاميونوهيستوكيمستري، ان بنعملهم ليه؟ عشان هيحدد لي السلكشن فور ثيرابي، هل هستعمل انتي بوديز ودراج خاص بالريسبتورز دي، ولا النظام هيبقى ايه؟ هل اديله ادويه تمنع تكوين اصلا الاستروجين؟ لو هو عنده الاستروجين ريسبتورز عالي، المفروض ان انا اديله ادويه زي مثلا الاروماتيز انهبيتورز، ان انا اعمل ايه؟ اديله حاجه توقف مين؟ تصنيع الاستروجين من الاساس، او ان انا اديله دراج يوقف بايندنج بتاع مين؟ يعمل بلوك للبايندنج بتاع الاستروجين مع الاستروجين ريسبتور. تمام؟ السامبلز بتاعه الاستروجين ريسبتور دي عشان اعمل لها ديتكشن، هل ينفع اعمل لها ديتكشن في الدم؟ للاسف لا. الديتكشن بيتعمل فين؟ في التيشو، لازم بايوبسي، لازم يتعمل بمين؟ بالاميونوهيستوكيمستري. طيب ده اللي هو البروجسترون والاستروجين ريسبتور. طب ايه حكايه الهير2؟ الهير2 ده اللي احنا كنا قلنا عليه يا شباب قبل كده، اللي هو الEGFR، وقلنا ان انا لو انا لقيته موجود فعلا ما ينفعش برضو ان انا اروح ادي التريتمنت على طول ب دراجز اجينست للهير2، ولكن يفضل ان انا اروح اعمل كمان بقى ديتكشن للميوتيشن اللي موجوده في مين؟ في الراس، عشان اشوف هل هو فعلا هيستجيب للعلاج الخاص بالEGFR ريسبتور ولا لا، عن طريق طبعا الميوتيشن بيحصل لها ديتكشن عن طريق الايه؟ الجيناتيك. الجيناتيك ازاي؟ طبعا بيروح يعمل PCR، والPCR دي يروح يستعمل برايمرز خاصه بس بمين؟ بالميوتيتد فورم بتاعه الراس، ويشوف هيطلع له باند ولا لا. لو طلع له باند ده معناها ان البيشنت ده عنده الميوتيتد فورم للراس، فللاسف ما ينفعش تستعمل معاه اللي هو التارجيتد ثيرابي اجينست المين؟ للEGFR ريسبتور او الHER2. طيب نيجي بقى للفصيله الثانيه والتقسيمه الثانيه، ان يكون طبيعتها هي بروتينات ولكن عباره عن انزيمات، الوظيفه بتاعتها انزيم او ايزو انزيم. زي مين؟ زي البروستات سبيسيفيك انتيجين. ونرجع للامبريلا الاولانيه خالص والتقسيمه الاولانيه، ان هي عباره عن تيشو او تيومر سبيسيفيك ماركر، تمام؟ او عندنا البروستات سبيسيفيك
ممبرين انتيجين، يعني برضو خاصين بمين؟ بالتيشو اللي هو البروستات. بروستاتيك اسيد فوسفاتيز عباره عن انزيم خلاص، ولكن برضو خاص بمين؟ بالبروستات. او النيورون سبيسيفيك انوليز، الانوليز انزيم الخاص اللي موجود فين؟ في النيورون. البروستات سبيسيفيك انتيجين بقى المفروض برضو كنت خدت شرحه في العملي، عباره عن بنستعمله في الدياجنوزس الخاص بالبروستات كانسر. عباره عن حاجه اسمها سيرين بروتيز. هو عباره عن سيرين بروتيز. يعني ايه سيرين بروتيز؟ بروتيز يعني بيكسر البروتينات، ولكن ليه اتقالت قبله كلمه سيرين؟ قال لك لان السيرين ده الامينو اسيد اللي موجود في الاكتيف سايت بتاع مين؟ البروتيز ده، وهو انفولفد في مين؟ في الرياكشن، ازاي بيكسر البروتين بالظبط. محتاج مين؟ سيرين، ما ينفعش احط حاجه تانية. لو انا حطيت هنا سيستين معناها ان السيستين بالاس اتش بتاعته هي اللي بتدخل في الرياكشن اثناء التكسير، اما هنا السيرين الاو اتش بتاعتها هي اللي بتدخل فين؟ في التكسير. عباره عن جلايكوبروتين. نرجع تاني، ايه هو الجلايكوبروتين؟ عباره عن بروتين بيبقى بينتهي معاه اسباراجين مثلا. الاسباراجين ده النيتروجين اللي عنده الاكسجين الكربوهيدرات بيرتبط ايه عليه. شايفين السلسله بتاعت مين؟ الكربوهيدرات، اذا كان فقوز مثلا او ان اسيتايل جلوكوزامين جلاكتوز اند سو اون. البروستات سبيسيفيك انتيجين الكيلو السايز بتاعه عباره عن 33 كيلو دالتون. تمام. سكريتد باي مين؟ سكريتد باي البروستاتيك ابيثيليوم. وعندنا بين الابيثيليال لايننج اوف ذا بيريوريثرال جلاندز اللي هي الخاصه بالبلادر. تمام. واتس مين فانكشن از liquefaction of the semen and enhance sperm motility. طبعا هو بروتيز، فعشان السبيرم تقدر تتحرك كويس لازم يحصل لها ريليز من البروتينات اللي هي ترابد في الايه في الايجكشن. تمام. فهم بقى محتاجين البروستات سبيسيفيك انتيجين ده عشان يكسر فيخليها مور ليكويد. تمام. عشان السبيرم تقدر ايه تتحرك. البي اس ايه في النورمال كونديشنز هو المستوى بتاعه بيكون قليل. تمام. بيحصل ريليز من البي اس اي لفين؟ للدم. ماشي. السيلز in the prostate are healthy and organized in a tight pattern. Only a small amount of PSA leaks لمين؟ out of the prostate gland and gets into the blood stream. يعني شوية صغنطتين دول. لكن في حالة البروستات كانسر للأسف السيلز ار disorganized زي ما احنا قلنا فرق ما بين النورمال والكانسر سيلز. اللايرز بتاعتها between the prostate and البلاد. تمام. بيحصل لها ليكينج ويبدأ البي اس اي يخرج بره. تمام. عشان كده مستواه بيزيد. البي اس اي ممكن اقدر اعمل له ديتكشن عن طريق الالايزا. تمام. كان بي الليفل بتاعه كان بي الليفيتد بردك مش بس للبروستات كانسر، ولكن بردك ممكن يحصل بناين بروستاتيك هايبربلازيا او التهابات فين؟ في البروستات. الابر ليميت بتاعه of the normal range increases with age. يعني كل ما واحد مثلا يكون سنه كبير بيكون ايه؟ البي اس اي بيكون عالي، فلازم نكون واخدين بالنا من سن البيشنت اللي جاي يقيس. البي اس اي مش بس بتعتمد على السن، ده البي اس اي بتعتمد على حاجه اسمها السايز بتاع البروستات. يعني وليكن مثلا لو واحد كبير هو الجسم بتاعه البادي سايز بتاعه كبير، البروستات بتاعته اكيد هتكون كبيره. فلازم تكون عشان تقول البي اس اي عالي لازم تعمل حاجه اسمها بي اس اي دينستي. الدينستي دي عباره عن ايه؟ انك لازم تعمل كورليشن بين الليفل بتاع البي اس اي في الدم وما بين السايز بتاع البروستات. تمام. correlate البي اس اي for prostate size. تمام يا شباب. هل ينفع في السكريننج؟ هو بيقول لك widely used as a screening tool for prostate cancer because it enables early detection and diagnosis of this disease. يعني ممكن استعمله فين؟ في السكريننج. هو ومين بقى؟ والكالسيتونين. يبقى انا ممكن مين اللي هعمل له في السكريننج او كويس جدا في السكريننج؟ البي اس اي والكالسيتونين. البي اس اي الطبيعه بتاعته انزيمات وهو جلايكوبروتين، اما الكالسيتونين هو عباره عن بروتين ولكن عباره عن هرمون. هل ينفع في المونيتورنج؟
after الاوبريشن تمام البي اس اي ليفل از اكسبكتد تو نورماليز. نورماليز امتى بقى؟ بعد اسبوع، بعد يومين، بعد 3 ايام؟ قال لك لا، بعد اسبوعين ل3 اسابيع ممكن المستوى بتاعه ينزل للنورمال، وممكن تاخد من 3 ل5 شهور عشان يرجع للنورمال خالص لو واحد بياخد مثلا راديو ثيرابي. فمعناها ان كويس جدا ان انا ممكن اروح اقيسه بعد 6 شهور بعد العمليه. الناس اللي بيبقى عندها advanced disease ال BSA levels are also used to monitor response to systemic therapy. يعني ينفع استعمله في المونيتورنج تمام، لانه بي ايه مستواه بيزيد مع مستوى التيومر وبيقل مع ايه، مع التريتمنت. ايه هو بقى البروستات سبيسيفيك ميمبرين انتيجين؟ من اسمه اصلا هو موجود فين؟ في الممبرين. يعني عشان اقيسه مش هينفع في الايزا، هقيسه فين؟ في تيشو. خلاص، ادي مثلا نورمال تيشو، هنا لو اكسبريشن، هنا بيزيد معايا وهنا بيزيد كتير الهاير ايه اكسبريشن. قال لك عباره عن is a substance found in all prostate cells. البلاد ليفلز increase with age and with prostate cancer. يعني برضو بيحصل له ريليز ويخرج فين؟ في الدم. is very sensitive marker but so far it hasn't been proven to be better than the BSA. Its current use is limited to being part of a nuclear scan to look for spread of prostate cancer in the body. يعني عشان يشوف الماركر ده هو او البروتين ده هو بقى موجود في اذر او البروستات كانسر، الخلايا بتاعته والتيومر اللي جاي منها الاوريجين برايمر بتاع البروستات ده بدأ ينتشر ويروح لاماكن تانية في الجسم ولا لا. لكن مش علشان السكريننج، مش علشان المونيتورنج، ولكن لا علشان يشوف هل حصل سبريد وميتاستازيس للايه، للكانسر، للبروستاتيك كانسر ولا لا. البروستات اسيد فوسفاتيز تمام هو عباره برضك عن انزيم، هو عباره عن another test for prostate cancer which was used before ال BSA. كان زمان بيستعملوه قبل ما ال BSA يحصل له development ويستعمل. It is rarely used now because ال BSA is much more sensitive. تمام كده يعتبر احنا خلصنا معظم الانواع التيومر ماركرز تمام، ولكن هو معانا في المذكره بقى انواع مختلفه كتيره، لكن انا عشان اقولها احنا محتاجه اكتر واكتر من المحاضرات عشان نخلصها. للاسف يعني التايم ما بيساعدناش، ولكن انا حابه اذكر تيست احنا ذكرناه في الاول خالص اللي قلنا عليه ان هو ينفع في السكريننج، اللي هو مين؟ الفيشال اوكلت تيست، اللي هو بيدور على الدم المخفي فين في البراز. التيست ده يعتبر مش هنقول عليه بقى ولا طبيعته بروتين ولا طبيعته ايه ولا اي حاجه، للاسف هنقول عليه ايه هو سكريننج بنستعمله ليه، هو هنسميهم الستاندرد او اللي بيستعملوا في السكريننج، اللي هو السكريننج اوف كولون كانسر. طب انا بستعمله في ايه؟ عشان بعمل ديتكشن لمين؟ للكولون كانسر، او للناس اللي بيكون عندها اللي هي البوليب، اللي هو البوليب اللي هي الايه زي تجمعات كده موجوده فين؟ في الكولون. طبعا دي بتكون ان كومبينيشن لمين؟ للكولونوسكوبي اللي هو المنظار اللي بيدخل في الكولون. عبارة عن تيوب كده بتبقى طرية بيدخلوها عشان يشوف إذا كان موجود أي بولب أو أي تجمع أو أي تيومر موجود فين في الكولون. التيست ده اللي هو الفيشل اوكلت تيست بيدور على أي بلد موجود فين في الفيشز، وممكن تستعمل كساين لمين؟ لوجود مشكلة في الدايجستيف سيستم، مثلا إذا كان في بوليب مثلا أو كانسر فين؟ في الكولون أو الريكتوم. الفيشل اوكلت تيست الاختصار بتاعه اللي هو FOBT has been used to screen colorectal cancer for more than 3 decades in the USA. عبارة عن ان البيشنت بيحط جاست جزء من الفيشز بتحط على زي ستريب كده، عبارة عن زي تيشو كده موجودة بتحط عليها او هو شكله من غير التفاعل، بتحط قطعة من البراز موجودة على مين؟ على الكت دي،
لو حصل تفاعل وموجود دم بتبقى بوزيتيف. طب بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على ان الفيشز ماشي او البراز بتحط على بيبر مصنعه من حاجه اسمها جويك اسيد، اللي هو الالفا جواكونيك اسيد. ايه اللي هيحصل لها؟ هيحصل لها اوكسيديشن باي هيدروجين بروكسيد هات لو سلو ريت، يعني الهيدروجين بروكسيد بتبقى الريت بتاعها قليل. فلو موجود هيم، الهيم موجود في الدم، اللي هو الهيم طبعا والهيموجلوبين اللي موجود في الدم اللي موجود في البراز، لو الهيم موجود بيكاتالايز الرياكشن and give a deep blue color in seconds. في ثانية على طول تلاقي عاطل ايه اللون. تمام. الالفا جويك اسيد ده عباره عن هي مستخلص من الوود ريزن اند applying هيدروجين بروكسيد، بنحط عليها بقى هيدروجين بروكسيد in the presence of the blood yields a blue reaction product within seconds. ده في حاله وجود الهيم. اما لو مش موجود الهيم بيبقى بطيء جدا وما بيحصلش الايه تكوين البلو كلر. احنا بنقول هيدروجين بروكسيد وبنقول هيم، ده معناه ان انا المفروض اتجنب الفود لما بيجي يتعمل التست ده. نتجنب الفود اللي بيحتوي على مين؟ بيروكسيديز اكتيفيتي او بلاد كونتيننج ميت. يعني مثلا الفود اللي بيحتوي على بيروكسيديز اكتيفيتي هيكسر لي الهيدروجين بروكسيد اللي انا بضيفه مع الجويك اسيد. تمام. فهيتدخل معايا في النتيجه. فلو واحد واكل مثلا بلاد كونتيننج ميت، فللاسف الدم اللي هينزل في البراز موجود ده ممكن يتدخل ويديني فولس بوزيتيف ريزلتس. فالمفروض ما تاكلش الحاجات دي، او شخص لو رايح يعمل اللي هو الاف او بي تي يتجنب ان هو مين ياكل مثلا اللي هو الليفت والبيتس ومين والبروكلي والكانتلوب والكاروتس والكاليفلاور، اللي هي الاغذيه كلها اللي هي ريتش بمين بالهيدروجين بروكسيديز او الفيتامين سي. تمام يا شباب.